Alors bonjour tout le monde, j'espère تكونوا مزيان بخير وعلى خير. Bon donc انا صححت لو تيست donc malheureusement ما عرفتش الاخرين علاش ما ils ne sont pas connectés donc كاع عند لي بروف كاملين ما كاينينش الاقسام كاملين. مهم صافي مال حيت كلشي عنده كونيكسيون كلشي عنده التليفون كنشوفوه في القسم ومنين كنجيو في هاد لي مومون دونك كلشي غابر. المهم دونك جيسبر عافاكم اللي عنده مع شي واحد بزاف الا ما عرفش انستالي شي حاجه وراه هادشي راه ساهل يعني راه دابا كلشي مدخلو يعاونو ولا يعيط ليه ولا يدوي معايا في فيسبوك ولا اي ميثود غير المهم يوصلوا لو كور ما عليناش. دونك انا غادي نصحح معكم لو تيست اللي عطيتكم. الوغ بيان لي نوت كانوا زوينين دونك عجبني الحال وعافاكم. من بعد كلشي يجاوبني في يقول لي فري مايند شكون اللي عنده زوم حيت من بعد غادي نخدم معكم بزوم vu que كاع لي بروف كيخدموا به دونك انا غادي ندير لكم تمارين لايف وغتخدموا معايا لايف داكوغ. المهم الوغ غنبداو التصحيح ومن بعد غنعطيكم لي نوت. Donc بالنسبه للسؤال الاول la question 1 on appelle variable une caractéristique que l'on étudie exactement. donc الفاريابل ستاتيستيك هو الكاركتير اللي كندرسوه يعني مثلا كيف عطيتكم اول مثال فاش بديت كنسولكم مثلا على لاج ديالكم. الوغ انا شنو كندرس عندكم نتوما كندرس لاج اذا لاج هو الفاريابل اذا لاج هو الكاركتيرستيك اللي انا بغيت ندرس داكوغ. donc la question 1 c'est vrai. bien on passe. La question 2. La tâche de la statistique descriptive est de recueillir les données. Donc, أغلبيتكم قالوا vrai, à part جوج, je crois بوتينا وعثمان اللي داروا faux, et c'est faux. Bon, أنا فهمت علاش الناس داروا vrai, حيت ديما كنقول لكم statistique كنجمعوا بها المعلومات, ولكن واش statistique فقط كنجمعوا بها المعلومات؟ لا. La tâche de la statistique descriptive c'est pas seulement de recueillir les données. يعني مثلا انا فاش سولتكم داك النهار شحال عندكم من عام وكل واحد كيجاوبني واش كتبت الاجوبه وبقيت كنتفرج فيهم؟ لا. دونك داكشي شنو خصني ندير ليه؟ خصني ندير ليه طابلو خصني ندير ليه pourcentage. donc je dois recueillir et je dois interpréter. statistique جات باش تانتربريتي يعني باش كنكومونتي لي ريزولطا بحال فاش كنا قرينا الميديان وهذا دونك داك الميديان ما كناش كنكتبوا غير هكاك مي كنا كنعطيو واحد الجمله من موراه داكو. دونك هذاك لو كومونتير هو اهم حاجه في ستاتيستيك يعني ميم ان شاء الله الا خدمتو في هذا الدومين لي زونتربريز اللي غتخدموا معاهم ما كيتسوقوش الارقام قد ما كيتسوقوا الكومونتير حيت انت غتخدم وغتحسب وغتضرب تماره وفي الاخر شنو غادي تصيفط للونتربريز؟ تصيفط لها الرابور والرابور هو التقرير. دونك شنو فيه لي كومونتير دو شاك شيفر ما غاديش تعطيهم الارقام بحال هكا كيتفرجوا فيهم لا tu dois interpréter ça veut dire tu dois commenter. donc la tâche de la statistique descriptive est de recueillir des données c'est faux حيت عندها plusieurs missions من غير recueillir عندنا interpréter. bien 3. La tâche de la statistique descriptive est de présenter les données sous forme de tableaux, de graphiques et d'indicateurs statistiques. هذه هي اللي صحيحه. دونك ميم الا كنتي درتي مثلا فغي في اللي قبل منها وقريتي هذه غتقول راه اللي قبل منها خاطئه داكوغ. يعني الهدف ديال ستاتيستيك هو ان دوك لي دوني المعطيات اللي كنجمع خاصني نصاوبهم على شكل طابلو. دونك لي طابلو هما اللي خدمنا واللي مازال غنعاودو نخدموا ان شاء الله. ولي غرافيك اللي شرحت لكم ديال الدياغرام اون باتون او لا ليستوغرام او لا secteur. Donc ça c'est vrai. Bien. En statistique, on classe les variables selon différents types. Donc كلشي هنايا دار vrai et bravo. حيت مثلا la variable par exemple c'est couleur de cheveux. couleur de cheveux راه فيه بزاف لي تيب داكور. دونك كاين الكحل كاين المارون كاين الصفر. ناخذ مثلا لاج كاين بزاف ماشي كلكم عندكم 16 عام دونك كاين اللي عنده 16 كاين اللي عنده 15 كاين اللي عنده 17 اوكي. دونك c'est vrai. bien. Les valeurs des variables sont appelées ou sont aussi appelées modalités. Donc هاد لو تيست درتو لكم على ود لو لونغاج ديال ستاتيستيك تكونوا كتعرفوا تميتريزيو لي مو داكور باش منين تقراو التمارين تفهموه. راه واخا تكون كتعرف تحسب ولكن خصك تكون فاهم لي مو تكنيك ديال ستاتيستيك. Alors, نرجعوا الكولور دو شوفو نوار ولا مارون ولا شاطا هادو سو سون دي موداليتي يعني عندهم سميه اخرى نقدروا نقولوا موداليتي. وشنو هي لا فاريابل ستاتيستيك هو الكولور دي شوفو
دونك عقلوا لا فاريابل سي لا كولور دي شوفو. لي موداليتي ديال هاد لا فاريابل هي يا اما شعرك كحل يا اما شعرك مارون يا اما شعرك شاب. داكوغ مثلا كندرس لاج هو لا فاريابل ستاتيستيك. اشنا هما لي موداليتي؟ يا اما عندك 16 عام يا اما عندك 15 عام يا اما عندك 17 عام. اوكي دونك سا سي فري بيان. الوغ هادي كلشي غلط فيها مي سي بيان انكم غلطتوا فيها حيت نو هادي بلوتو كلشي دايره صحيحه. انا نعطيكم لي كيسيون الاخرين. الوغ هنا قال لك pour une variable qualitative chaque individu statistique ne peut avoir qu'une seule modalité et c'est juste. ما يمكنش انا غنجي عند واحد نقول ليه شعرك اين لون يقول لي شعرك حل ومارون شعرك حل وشهب. لا دونك tu dois choisir سوا الاولى سوا الثانيه سوا الثالثه. شحال عندك من عام؟ ما عنديش 16 عام و 17 عام نو دونك سوا عندي 16 سوا عندي 15 سوا عندي 17 مثلا. داكور دونك سا سي فري يعني كل شخص عنده الحق تكون عنده تيب واحد ماشي بلوزيور تيب. فوالا دونك هذه اللي غلطتوا فيها et c'est bien donc انا غنشرحها لكم. Alors pour faire des traitements statistiques il arrive qu'on transforme une variable quantitative en variable qualitative. Je vous dis madame c'est pas logique. Non c'est logique. Alors نعطيكم مثال سهل. غنجي مثلا باغ اكزومبل غادي ناخذوا طول ديال البنايات طول ديال لي زيموبل داكوغ عمارات وجينا مثلا لقينا انه كاينين عمارات مثلا جو سي با مثلا فيهم 60 متر داكوغ 60 متر وعمارات فيهم باغ اكزومبل اون فا دير 40 وعمارات فيهم 30 اي مثال دونك 60 40 30. هادي سي كوا؟ هادي سي كونتيتاتيف. تقول لي مدام كيفاش ممكن نحولوها للكاليتاتيف؟ سي تري سامبل. العمارات اللي فيهم 60 غنسميهم لونغ يعني عمارات عاليين طوال داكور. العمارات اللي فيهم 40 غنسميهم موين والعمارات اللي فيهم 30 غنسميهم كور قصار. اوكي ناخذ مثلا باغ اكزومبل مثلا لاج. اوكي دونك باغ اكزومبل عندي ثلاثه ديال الجروبات دونك جروب الناس فيه عندهم اكثر من 40 عام وجروب الناس عندهم باغ اكزومبل ما بين 30 و 40 وجروب قل اون فادير ما بين 20 و 40 والاخرين قل من 20 مثلا داكور. الوغ هادي كونتيتاتيف فيها ارقام. كيفاش ممكن نرجعها كاليتاتيف؟ مثلا الناس اللي عندهم قل من 20 عام نقدر نسميهم لي بوتي باغ اكزومبل الصغار. اوكي والناس اللي عندهم ما بين 20 و 40 نسميهم لي زادولت الراشدين مثلا والناس اللي عندهم فوق من 40 نسميهم لي زاجي. اجي يعني شي واحد كبير اولا كيتسموا لي سينيور. اوكي عسى في الكره كاينه كنقولوا سينيور و جونيور سي بون. دونك نقدر نحول كونتيتاتيف لحاجه كاليتاتيف. عندي مثلا لو بوا الوزن مثلا عندي الناس بقيت كنعبر الاوزان ديالهم فعود ما نبقى نكتب الارقام هذا عنده فيه 80 كيلو هذا 60 كيلو اشنو غادي ندير؟ غنكتب مثلا هذا السيد غليظ هذا السيد رقيق تو سامبلومون. مثلا عندي طوموبيلات دونك الطوموبيله ثقيله الطوموبيله خفيفه يعني عوض ما نعطي الارقام شحال فيها في الوزن بالطون ولا بالكيلوغرام غنجي غنقول هذه ثقيله بزاف وهذه خفيفه. يعني نقدر نحول شي حاجه كونتي لشي حاجه كاليتاتيف. اوكي دونك سا سي فري. الوغ هنا راه نورمالمون عطيتكم هذه باش تكوشيو بليزيور. La variable statistique couleur de maison. Alors couleur de maison c'est qualitative. ما كايناش شي حاجه سميتها qualitative continue la qualitative discret. هذه ريبونس غير منطقيه تماما سي ايلوجيك داكور. دونك الكاليتاتيف فوالا كنا شفنا فيه بلوتو جوج ديال الانواع ما كاتبهمش لكم انا هنايا. كنا شفنا النومينال والاوردينال راه شرحتهم لكم في الفيديو. النومينال هو الكلمه اللي كتكون فقط دي لتر يعني مثلا لون الشعر كله كيتسمى نومينال حيت سو فورم دي نون دونك نوار مارون شاتا. ولكن ملي كنجي مثلا الباك باش نقول واحد عنده باك بلس 2 باك بلس 3 باك بلس 5 اولا باك بلس 4 هذه حتى هي راه كاليتاتيف ولكن كتسمى اوردينال حيت عندي كلمه وكنزيد عليها لي غراد يعني كنزيد درجات. اوكي مي كتبقى كاليتاتيف. دونك هنا راه سي ايلوجيك نقول كاليتاتيف ونكتب معاه ديسكري ولا كونتينيو سكي في سي كاليتاتيف. وكون كان عندي نومينال ولا اوردينال باردون كانت غتكون نومينال حيت الكولور دو ميزون
راه كولور يعني غنقول بيض زرق حمار داكور ما يمكنش نقول بيض بلس 1 بيض بلس 2 سي بون بيان عندنا الغوفونو بروت دونك شحال كيشدوا الناس في لي سالير الوغ هنا كاينين بيتيتر دي ستوديون اللي داروا ديسكري ولكن ان شاء الله ملي غتخدموا غتعرفوا ان لي غوفونو ما كيكونوش يعني كيكونوا بالفواصل كاين اللي كيشد مثلا 4650 درهم فاصله 83 4700 درهم دونك ما يمكنش يكون لا واحد نبدا نعطيه الغوفونو ديالو اذا كندير لي زانترفال دونك هي سي كونتيتاتيف حيت ارقام ولكن سي كونتينيو دونك عندي شركه فيها 500 واحد ما غنبقاش كل واحد نكتب ليه الصالير ديالو لا غنجي غندير الناس اللي عندهم صالير ما بين 2500 3500 الناس اللي عندهم صالير ما بين 3500 4500 ما بين 4500 5500 et ainsi de suite ok bien alors هنا la variable statistique ديال النومبر دو ميزون فوندو بار فيل يعني عدد المنازل المبيوعه في المدينه اوكي عدد سي كونتيتاتيف ملي كنشوف كلمه لو نومبر سي كونتيتاتيف دابا واش كونتينيو ولا ديسكري بيان سور سي ديسكري حيت نومبر دو ميزون ما يمكنش نقول هاد المدينه باعت 4 ديورونس ولا 5 ديورونس داكور دونك غادي نعطي ارقام صحيحه كونتيتاتيف اي سي ديسكري voilà donc c'est tout alors pour les notes bien donc je vous félicite حيت جبتو مزيان انا غنبارطاجيها معكم في سميتو في فريمايند سي بون مي حيت كاين دي جون ما عندهمش ريمايند دونك غيشوفوا غير في يوتيوب الوغ سمير 13 جبار 14 صوفيا 14 عثمان 12 انس 14 ادم 14 سعد 14 اميمه 14 امنيه 12 وصال 14 صفاء 14 فدوى 14 سكينه 14 نسيم 14 احلام 13 بوتينه 14 اي ايمن 14 دونك اللي ما فهمش شي سؤال ولا هذا سوا يجاوبني يكتبها لي في كومونتير ولا يسولني في ريمايند تو سامبلومون صيفط لي اوديو في ريمايند قول لي مدام راه ما فهمتش هذا السؤال ولا ما اقتنعتش به وغادي نشرح ليه اي بون كوراج